مرة سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام دخل على سيدنا العباس وهو بيتوجع، فقام داعي إن ربنا يموته، زي ما أنت تقول يا ربنا ياخدني. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عباس، يا عم رسول الله، لا تتمنى الموت، إن كنت محسنا تزداد إحسانا، يعني لو عشت إلى إحسانك، وإن كنت مسيئا فإنك تؤخر حتى تستعتب، يعني ما تدعيش إنك تموت، لو عشت يبقى إحسان على الإحسان، ولو كنت مسيء خليك عايش عشان تتوب، فلا تتمنى الموت. واحد يقول لي: طب ما أنا بدعي من غلبي، أنت ما تعرفش اللي عندي إيه. أقول لك استنى. سيدنا العباس سأل النبي، قال له: طب أدعي بإيه يا سيدنا رسول الله؟ قال: سل الله العافية، يعني إن ربنا يرفع عنك الغلب ده. قال العباس: فمكثت أياما ثم جئت رسول الله، قلت علمني شيئا أسأل الله. قل طب حاجة تانية. قال: يا عباس، يا عم رسول الله، سل الله العافية في الدنيا والآخرة. إذا كنت تعبان في الدنيا ما تدعيش لا على نفسك ولا على فلوسك ولا على صحتك ولا على عيالك. إذا كنت تعبان في الدنيا سل الله العافية. وكان النبي صلى الله عليه وسلم كل يوم الصبح 3 مرات وبالليل 3 مرات